بص يا باشا، اول اجزاء الديناميكا الناس فاهمه الفرق ما بين طبعا المسافه والازاحه ومتجه الموضع. ايه متجه الموضع؟ متجه الموضع يعني انت عندك كده كده بيت اللي هو نقطه الاصل، خلاص، وانت كنت واقف هنا عند نقطه الف، مشيت من نقطه الف لحد نقطه ب، فالمفروض ان دي عباره عن الايه؟ الازاحه او المسافه اللي هي مين؟ اللي هي فين؟ طيب لو انت بتنسب مكانك بالنسبه لبيتك، فالمفروض ان الف دي موضعها بالنسبه لبيتك اسمه ايه؟ الف. موضع النقطه الف بالنسبه لبيتك متجه الموضع، بنسب مكانك بالنسبه لموضع ثابت. ولو ب دي نقطه انت رحت لها، فالمفروض تنسب مكانها بالنسبه للنقطه الجديده، بالنسبه لنقطه الاصل، فده اسمه ايه؟ ب. موضعك بالنسبه لنقطه الاصل او بيتك الاساسي، فده متجه الموضع بتاع ب. فلو جيت تجيب مين؟ الازاحه، هي عباره عن ايه؟ هي عباره عن ايه؟ ب شيل لي منها مين؟ ايه؟ الف. خلاص، فاقول له يبقى الازاحه عباره عن ايه؟ الازاحه عباره عن ايه؟ ب ناقص ايه؟ الف، او بمعنى اصح الموضع الثاني ناقص الموضع الاول، او بمعنى اصح ايه ناقص ايه صفر اللي هو اصلا القانون. فلو عندك متجه الموضع وعايز تجيب الازاحه، بطبق القانون ايه ناقص ايه صفر، او شيل الحد المطلق. فلو عندي مثلا اذا كان ايه بيساوي 5 ن زائد 3 مثلا، وعايز اجيب الازاحه، طبق القانون ايه ناقص ايه صفر. ايه ناقص ايه صفر، ايه اللي عندي ب 5 ن ناقص زائد 3، لما اطرح منها ايه صفر يعني معاض بصفر، لما اقعد هنا بصفر ده خلاص، وده تنزل زي ما هي بعكس الاشاره، دول هيروحوا مع بعض يبقى كام؟ فتوفير للوقت والمجهود في الدوال كثيفه الحدود بس شيل الحد المطلق. بدل ما اقعد اطبق القانون ايه ناقص ايه صفر في الدوال كثيفه الحدود بس بشيل الحد الايه؟ المطلق. هي ليه اكتر من اثبات؟ يعني انت مثلا هنا ايه الف، وبعد كده انت اتحركت من الف لب، وهنا ايه ب، ودي الازاحه، فانت المفروض درست في الفيزياء وفي الرياضه ان ايه الف زائد ف بيساوي ايه ب، اي اتنين ورا بعض بيساوي الثالث في عكس الايه؟ في عكس الاتجاه. فانت لو دي بعكس الايه؟ الاشاره، فتبقى الازاحه بتساوي ايه ب ناقص ايه الف اللي هو ايه؟ الموضع الثاني ناقص الموضع الاول. فعموما هي ايه ناقص ايه صفر، او شيل الحد الايه؟ شيل الحد المطلق. تعال هنا خلينا نقطع الجزء الحلو بقى. يلا، متجه الازاحه بيساوي ايه؟ ايه ناقص ايه صفر. السرعه اجيبها ازاي؟ اشتق المسافه او الازاحه بالنسبه للزمن، او اشتق متجه الموضع بالنسبه للزمن. فاشتقاق دي او دي يدي السرعه، اشتقاق السرعه يدي مين؟ والعكس في التكاملات. فهنا لو العين كداله في ايه؟ في نون، اشتقاق العين يدي مين؟ العجله. لو العين كداله في ايه؟ في ايه؟ اشتقاق العلاقه دي ما يديش العجله. لو العين كداله في ايه؟ المفروض تدي ايه؟ العجله عباره عن عين، فده العين على ده ايه؟ جت منين؟ جت منين؟ فك العين، العين بتفك ايه؟ على ده النون، في ده العين على ده الايه؟ ده غباء. معايا الجيم بيساوي ايه؟ ده العين او عين في ده العين على ده الايه؟ فك العين، ده العين ده الايه؟ على ده النون، ودي نزلها زي ما هي، ده العين على ده الايه؟ هتلاقي دول راحوا مع ايه؟ فبقى لك في الاخر ده العين على ده النون اللي هي العجله. طبعا عليها مسائل كتير. يبقى الخلاصه السرعه لو داله في الزمن اشتق تجيب العجله، السرعه لو داله في الزمن اشتق، والمشتق ده في مين؟ في عين لو داله فيها، اسف. طيب من الحاجات الثابته عشان ابدا احل، لو انا عايز اعرف اجيب المسافه والازاحه بتاعت اي حاجه، دايما المسافه والازاحه، والله لو انا المسافه خلاص هجيب الجزء اللي قطعه او الجزئين اللي قطعهم واجمعهم، الازاحه خلاص بعوض تعويض مباشر. هي الفكره ان انا عايز اجيب المسافه. طب المسافه امتى تتغير؟ يعني امتى الجسم يعكس اتجاهه؟ الجسم يعكس اتجاهه لما سرعته توصل لكام؟ فبناء عليه يا اما سرعته وصلت لصفر وكمل في نفس الاتجاه، يا اما سرعته وصلت لصفر وعكس اتجاهه. فعشان اعرف هل الجسم غير، عشان اجيب مين؟ المسافه، لازم اعرف العين بصفر امتى عشان اعرف الجسم ده غير اتجاهه ولا لا. فلو العين بصفر مثلا بعد كام ثانيه؟ 3 ثواني. لو السرعه توقفت بعد 3 ثواني، او هحسب المسافه من اول الصفر لحد الثلاثه، ومن اول الثلاثه مثلا لحد الخمسه زي ما هو طالب، واجمعهم. وهتفهم ده اكتر واحنا بنحل. خلينا نمسكها جزئيه جزئيه، نقطع بقى الجزئيه دي بسرعه. اذا كان عين بيساوي الكلام ده، فان الجيم بيساوي، والله اشتق، بس هنا ايه؟ نبدا بدي الاول. اذا كان ايه بيساوي ظنون،
هنا كدالة في مين؟ في نون. اشتق يبقى العين بيساوي اشتقاق الظا بقا تربيع. طب هو عايز الجيم، اشتقها ازاي؟ اشتق اللي قبليها، واقول له اشتق ق اس 2 ازاي؟ شيل اس 2 وحطه على كله، دي بشتقها ازاي؟ انزل اس مضروب ونقص من الاس ايه؟ واحد في اشتقاق ما بداخل القوس، واشتقاق ما بداخل القوس اللي هو اشتقاق القا، والقا اشتقاقها ايه؟ ق ظا، فهتدي ايه؟ 2 ق تربيع ظا. طب والظا دي اصلا اللي هي مين؟ الظا دي اللي هي ايه؟ انا ممكن اشيل دي واحط مكانها ايه؟ طب والقا تربيع اصلا اللي هي مين؟ فممكن اشيل دي واحط العين فيبقى ايه؟ 2 عينين. تعال هنا، يتحرك جسم في خط مستقيم ومعادلته عين بيساوي الكلام ده، العين كداله في مين؟ في ايه؟ يبقى لو عايز اجيب الجيم هي عباره عن عين في ده العين على ده الايه؟ يلا. الجيم بيساوي العين اهي في اشتق دي مشتقة الظا ق تربيع. طيب مش موجوده في الاجابات. طب ما انت كان عندك قوانين قديمه صفحه 3 1 زائد ظا تربيع بيساوي ق تربيع. اضرب دي هنا يبقى ظا ايه في ظا ايه، بس الكل اس كام؟ اس 3. ظا ايه اصلا اللي هي مين؟ عين، يبقى عين زائد عين اس 3. على هنا عين كداله في ايه؟ عايز اجيب مين؟ الجيم. اجيب الجيم ازاي؟ هي عباره عن عين في ده العين في ده العين على ده الايه؟ واقول له العين اهي في اشتقاقها اللي هي دي اللي هي نزل اس مضروب وناقص من واحد، عند ايه بيساوي كام؟ شيل ايه وحط مكانها 2، شيل ايه وحط مكانها 2 تعويض مباشر وقت الناتج. كميه الحركه لو الناس فاكراها يعني الاجزاء سهله. كميه الحركه بتساوي في ايه؟ كاف في عين. طيب التغير في كميه الحركه كاف في عين 2 زائد او ناقص عين 1. امتى زائد وامتى ناقص؟ زي السرعه النسبيه. لو في نفس الاتجاه بطرح، في عكس الاتجاه وارتد بجمع. كميه الحركه بيساوي، بص في الاخر مش حاجه، كميه الحركه بيساوي في ايه؟ كاف في عين. فكل المسائل هتلف حوالين ايه؟ ان هو اداك مين؟ الفه، فانت تشتقها فتجيب مين؟ او اداك مين؟ الجيم، فانت هتكملها فتجيب مين؟ العين، وترجع تجيب كميه الحركه كاف في عين. اهو ده اللي انا عامله دلوقتي. يتحرك جسم في خط مستقيم، يتحرك جسم متجه ازاحته اهي معايا. فاذا كانت كميه حركته مدي كميه الحركه، فان كتلته بيساوي عينيا. اولا انت مديني مين؟ الفه، اشتقها فاجيب مين؟ السرعه. طب كميه الحركه بيساوي ايه في ايه؟ كف عين. طب العين اجيبها ازاي؟ ما تجيب المعيار، جذر السين تربيع زائد الصاد تربيع. فكميه الحركه مريم بيساوي كف عين. الكاف مش موجوده، العين احنا لسه جايبين معيارها ب 10، وكميه الحركه هو مديها لك بكام؟ ب3. حسبت الكلام ده كله وطلعت الناتج. بس الكتله اللي هنا هتطلع بالايه؟ هتطلع بالكيلو جرام. ركز ان هو عايزها بالايه؟ بالجرام. فبعد ما تطلع احولها. علينا جسم كتلته 2 كيلو جرام، يتحرك في خط مستقيم، واذا كان متجه الموضع بيساوي الكلام ده. ده متجه الموضع، فانا متجه كميه الحركه بعد ثانيتين. كميه الحركه ليه في ايه؟ كف عين. مش انت مديني ايه؟ اشتقاها فاجيب العين، وبعد كده اعوض زي ما انت قلت بعد كام ثانيه. لما اعوض بقت دي العين. كميه الحركه بيساوي في ايه؟ كاف في عين. الكاف هو مديها لك بكام؟ ب2 في العين اهي. طلعت الناتج. ما جبتهاش كمعيار ليه؟ لان كل الاجابات عباره عن متجهات. على هنا جزء زي ده بالدرس كله هيجي دلوقتي. جزء زي ده بالدرس كله ماشي. بص يا باشا، لو جسم اتحرك من نقطه الف، خلاص بقى، لو جسم اتحرك من نقطه الف لنقطه ب وبعد كده نقطه ج، فالمسافه او الازاحه مباشره عباره عن الف ج. المسافه عباره عن الف ب زائد ب ج. طيب عشان اجيب الازاحه موضوع سهل. المشكله لما اجي اجيب المسافه، لازم احسب السرعه نفسها بكام؟ بصفر. طبعا دي من النقط اللي عليها سؤال اساسي في الامتحان. لازم احسب السرعه نفسها بصفر، وبعد ما تجيب السرعه بصفر لو هو سوى صفر، لو انت بتحسب المسافه من اول صفر لحد 5 ثواني، وساعتها السرعه كانت بصفر عند كام؟ عند 3. ساعتها محتاج تحسب المسافه من 0 ل 3 والمسافه من 3 ل 5، تطلع واحده فيهم مثلا بالموجب وواحده فيهم بالسالب. شيل السالب بتاع دي حطيتها جوه مقياس اهي، وطلع الايه؟ وطلع الناتج. الحركه متسارعه. امتى تبقى الحركه متسارعه؟ الحركه متسارعه لو عين في ج اكبر من ايه؟ من صفر. امتى تبقى تكسريه؟ لو عين في ج اصغر من ايه؟ اصغر من صفر. لو الاثنين بالموجب حركه متسارعه، لو الاثنين بالسالب سالب في سالب بموجب حركه متسارعه. لو واحده موجب واحده سالب او العكس يبقى مختلفين في الاشاره يبقى حركه تكسريه. قول يا
هي هيجي لك عليها مسائل دلوقتي. يلا هنا بقول لي اذا كان ايه بيساوي الكلام ده كله، مش هتكلم معاك، هو هجيب السرعه بقى على الاشتقاق، انزل اس مضروب ونقص من واحد، فان الجسم مغير اتجاه حركته. بعرف منين الجسم مغير اتجاه حركته؟ اخد السرعه اللي عندها سبب بكام؟ بصفر، ودي بعكس الاشاره يطلع معاك الزمن بكام؟ 1.5. نفس الكلام مد ايه؟ فان المسافه المقطوعه خلال من كام لكام؟ من 0 ل 6. سؤال الامتحان طبعا من 0 ل 6. اعمل ايه؟ اجيب السرعه اللي هي عباره عن الاشتقاق واساوي السرعه اللي عندي بكام؟ صفر. طلع الزمن بكام؟ 3. فده معناه ان من 0 ل 6 دي انت هتحسبها على جزئيتين، مره من 0 لحد 3 ومره من 3 لحد 6. لو طلع فيهم واحده بالسالب شيل السالب واجمع الاثنين. فانا هجيب فيه الاولى اللي هي من 0 ل 3 بعوض بالزمن الثاني ناقص الزمن الاول. فاني معادله؟ في معادله ايه؟ اللي هي بتاعت الازاحه او منتجع الموضع. طلع هنا بكام؟ 9. واحسب فيه الثانيه اللي هي من اول كام لحد كام؟ من اول 3 لحد 6. واحسب دي واحسب دي واطرحهم من بعض. طلع الناتج بكام؟ سالب 9. والله هو لو عايز ازاحه الازاحه بصفر، انما هو هنا عايز مسافه، فاخد القيمه الاولى والقيمه الثانيه اخد لها معيار، هيطلع المجموع بكام؟ ب 18. علينا السؤال اللي انت بتقول عليه يا اسراء، اذا كان فيه بيساوي الكلام ده كله، فيها واحد اشتق ازاي؟ انزل اس مضروب ونقص من واحد، اساويها بصفر. طلع النون بكام؟ النون بيساوي 2. يعني السرعه بقت بصفر لما النون بيساوي 2. تمام؟ انا كده بعمل ايه؟ بحاول اجيب صفر السرعه واجيب صفر العجله. طبعا العجله بكام؟ سالب 1 اللي هو اشتق الثاني. سالب نون اشتقاقها سالب 1. ليه بقى؟ عشان ابدا اعمل خط اعداد. خط الاعداد ده بيمثل ايه او بيربط ما بين ايه وايه؟ بيربط ما بين السرعه والايه؟ والعجله. صفر السرعه كان بكام؟ فابحث قبل صفر السرعه وبعد صفر السرعه، يعني اعوض باي رقم قبل الاثنين، وليكن الواحد سالب 1 زائد 2 هيدي رقم بالموجب. اعوض باي رقم بعد الاثنين، وليكن الثلاثه 3 زائد 2 هيدي 5، او سالب 3 اسف زائد 2 هيدي سالب 1. فهنا كل الاعداد بالسالب. يبقى انا جيت عند السرعه جبت صفر السرعه وبحثت قبل وبحثت بعد زي القيم العظمى والصغرى. واروح عند العجله قيمتها كام؟ دي مش محتاج ابحث لان العجله دايما ايه؟ سالبه. واشوف وانت عايز الحركه ايه؟ تكسيريه. امتى تبقى تكسيريه؟ لما يكون العين في جيم، لما يكون العين في جيم اصغر من ايه؟ اصغر من صفر. امتى هنا العين في جيم اصغر من صفر؟ هيبقى في الجزئيه دي. العين في جيم اصغر من صفر امتى؟ في الجزئيه دي. فاقول له والله العين في جيم اصغر من صفر من اول الفتره صفر لحد الفتره كام؟ 2. طب الصفر مفتوح ولا مقفول؟ الصفر مفتوح ولا مقفول؟ هي مليون في المية الاثنين مفتوحه. خلاص؟ ليه الاثنين مفتوحه؟ انا في الاخر عايز العين في الجيم، انا عايز العين في الجيم اصغر من ايه؟ اصغر من الصفر. هو في لحظه الصفر بعد الصفر يطلع ب2 او عند الاثنين اصلا، عند الاثنين يطلع بصفر. عند الاثنين كانت السرعه اصلا نفسها بكام؟ صفر. انا محتاج احسب عند الصفر السرعه بكام؟ عند الصفر السرعه كان ليها قيمه. على فكره هي تلبيس السؤال كلها في الحته دي. هي مبدئيا دي الاجابه من صفر ل 2، فهي مفيش غيرها. بس انا بتكلم لو صفر مقفوله ومفتوحه والكلام ده كله، ايه اللي لخبط؟ كده عند الاثنين السرعه بكام؟ صفر. فالسرعه بصفر، فده معناه لا هي حركه متسارعه ولا هي حركه ايه؟ تكسيريه. طيب هي المشكله في مين؟ المشكله في الاثنين، مقفوله ولا مفتوحه؟ تقول لي ما هو في البدايه السرعه بصفر، اقول لك لا السرعه اهي. لو قعدت عن النون بصفر يطلع السرعه موجبه. والعجله اللي عندك دايما ايه؟ فعندي الصفر السرعه مش بصفر. عندي الصفر والعين في الجيم هيديك رقم سالب برضه. فعشان كده الصفر معاك. اقصى سرعه طبعا انت عارف ان كلمه اقصى سرعه دي معناها ان السرعه اللي عندك سرعه ايه؟ سرعه. بص يا باشا، جسم يتحرك في خط مستقيم بحيث كان متجه سرعته بيساوي الكلام ده كله. السرعه داله في مين؟ داله في ايه؟ بما ان السرعه اللي عندك داله في ايه؟ فلما اجي اجيب العين لما اجي اجيب الجيم هي عباره عن عين في دال عين على دال ايه؟ دال عين على دال ايه؟ اهي الغباء ده واحد على واحد، دال عين على دال ايه؟ لما واحد اضربها في العين اللي هي دي سيختصر كارقام مع بعض، يعني كده جبت العلاقه اللي انت هتشتقها. عايز تعمل ايه بعد كده؟ عايز عند ايه بيساوي كام؟ 15. تاني السؤال ده بسرعه عشان كنا احنا بنقول اي حاجه تقريبا. عايز اعرف السالب منين. كان بيفكر في الهليكوبتر. بص يا باشا، ليه؟ عقوبة. باشا بص، مدي العين كداله فيه، بس هنا في مشكله. ركزوا بقى بالله عليكم. ايه المشكله؟ المشكله ان السرعه عندي اس 2. فالحاجه العاديه انا ممكن اخد جذر واخليها اس نص او اشتق عادي. اما اشتق عادي هيبقى ايه؟ 2 عين في دال عين على دال ايه؟ فاصبح ان دي دال عين في دال عين على دال ايه اللي هي الجيم. يعني 2 جيم بيساوي
اشتقاق الكلام من الناحيه الثانيه ده بيروح مشتقة الجتا بسالب جا سالب في سالب بموجب، فيبقى لك 2 ج بيساوي 9 جاري. قايل لك هو في السؤال فوق عند ايه؟ قايل لك في السؤال وفي معلومه ناقصه ومعوض تحت باي على الاثنين. انت كاتبها تحت. في معلومه ناقصه. فبعد ما تجيب العلاقه دي كلها قايل لك عند ايه بيساوي باي على الاثنين. كل الموضوع ان انا اشيل ايه واحط مكانه باي على الاثنين اللي هي 90، طلعت الجيم. هي دي معلومه ناقصه في السؤال. عند ايه بيساوي كام على كام؟ باي على الاثنين. تكامل الداله المثلثيه. عشان تنهي الموضوع بتاع تكامل الداله المثلثيه ده، الجيم كداله في ايه؟ كداله في نون. اعمل عمليه تكامل للجيم، جبت مين؟ السرعه. طب الجيم كداله في ايه؟ اعمل عمليه تكامل للجيم كداله في ايه؟ هيديك نص عين تربيع. وعلى فكره دي اللي مثبت منها القوانين بتاعت الحركه، اللي هي عين تربيع بيساوي عين صفر تربيع زائد 2 ج في. قوانين الحركه كلها مثبته من دي. لكن في الاخر لو عملت عمليه تكامل للطرفين هيبقى عندك حدود تكامل عين وعين صفر. ايا كان، خلينا فاكرين بس ان مكامل العجله كداله في الزمن يدي السرعه، لما كامل العجله كداله في الريه ما يديش السرعه، يدي نص عين تربيع. تمام؟ الازاحه لما تعمل تكامل السرعه مباشره هيديك الازاحه. طب لو عايز تجيب المسافه كالمعتاد اساوي السرعه اللي عندي بكام؟ بصفر، واعمل التكامل اللي عندي على مرحلتين للسرعه، فاجيب المسافه الاولى والمسافه الثانيه واحطهم لك جوه محدد عشان لو في سوالف تتشال. تعالى هنا بيقول لي اذا كان عين بيساوي 1 زائد جانو. مبدئيا هو بيتكلم عن مين؟ عن ايه؟ عن ايه؟ هعمل عمليه تكامل. اعمل عمليه تكامل. لما اعمل عمليه تكامل الواحد ده كان اصله نون والجايه تكاملها سالب جتا زائد س. ثابت التكامل اجيبه ازاي؟ هو قال لي ايه بسالب 3 عند النون بصفر. دايما بيديك معلومات تعوض بيها تجيب ثابت التكامل. المعلومات اللي عندي عوضت بيها طلع معايا ثابت التكامل بسالب 2 فوصلت العلاقه دي. تعالى هنا السرعه كداله في الزمن وعايز ايه؟ اعمل عمليه تكامل. ازود الاس 1 واقسم على الاس الجديد دي اصلها 5 نون زائد س. مديني معلومات ايه؟ صفر بيساوي 10. يعني معوض عن النون بصفر هيكون الناتج كام؟ 10. وهعوض عن النون بصفر فدي هتصفى ودي هتصفى يطلع معايا الناتج 10. يبقى ثابت التكامل بيساوي كام؟ 10. وصلت انت لحد العلاقه دي؟ تمام؟ هو عايز ايه مين؟ 10. يعني بعد ما تجيب ايه عوض عن النون اللي عندك بكام؟ ب 10. مجرد تعويض مباشر وقت الناتج. هنا عين بيساوي 3 نون ناقص 2. وعايز ايه؟ بيقول لي خلال الفتره من صفر ل 2. عايز الفهم. اللي هي الازاحه. فالازاحه هي عباره عن تكامل السرعه بالنسبه للزمن، وهو مديك حدود التكامل اللي عندك من كام لكام؟ من صفر ل 2. من اول هنا بقى تكامل محدد. اعمل عمليه تكامل وعوض بالصفر وعوض بالاثنين واطرح الاثنين من الصفر. او اعملها بالآلة. خد بالك ان ثاني واحده الصفر تطلعها 4. ثواني كده عشان في غلطه. قول يا بابا. اعمل عمليه تكامل او اعملها بالآلة وطلع الناتج. هنا بقول اذا كان عين كداله في الزمن، اول حاجه تجيب ايه؟ اعمل عمليه تكامل. فجبت ايه؟ بس هو عايز ايه؟ هو عايز المسافه في الفتره من كام لكام؟ من صفر ل 2. اول حاجه اعملها ايه؟ خلاص بقى خطوات وثابته في دماغي. عشان اجيب المسافه اخد العين اللي عندي اساويها بكام؟ طلعت النون بكام على الكام؟ فانت في الفتره من صفر ل 3 هتدرس من صفر لحد 1.5 اللي هو 3 على 2 ومن 3 على 2 لحد 3. فهو هعمل عمليه تكامل من صفر ل 3 على 2 للسرعه، لان تكامل السرعه يدي ازاحه، وهو هعمل التكامل دي برضه من 2 او من 2 على 3 دي معكوسه، من 3 على 2 هي 2 على 3 اصلا لحد يبقى هي اللي معكوسه الناحيه الثانيه. اول حاجه اخد السرعه اللي عندي اساويها بصفر. خلاص وبعد ما اساويها بصفر جبت الزمن بيساوي كام على كام؟ حضرتك كان 2 على 3. ودي بعكس الاشاره، هي المفروض فعلا تدي كام على كام؟ 2 على 3. دي كانت غلطه في الحل. صح. واعمل عمليه تكامل للسرعه من صفر ل 3 على 2 او 2 على 3 بعد ما عدلناها، واعمل عمليه تكامل من 2 على 3 لحد ال 2 اللي هو الفتره بتاعتك متقسمه. اعمل عمليه التكامل دي وعمليه التكامل دي للسرعه عشان تجيب المسافه، بس وانت حاطط مقياس عشان يشيل لك الارقام الايه؟ الارقام السالب، ودي فكره امتحان. عين تربيع بيساوي الكلام ده كله. اولا العين اللي عندك دي داله في ايه؟ داله في ايه؟ وبناء عليه ابدا فصصها او ابدا اشتق الكلام ده كله. فلما تشتق يبقى ايه؟ هيبقى 2 عين في داله عين على داله ايه؟ اللي هي العجله. كل ده بيساوي اشتقاق اللغات مشتقه الداله على الداله. فده اللي هو مين؟ ج. فيبقى 2 ج. الكلام ده كله بيساوي 1 على ايه؟ اضرب دي هناك فيبقى 2 ج ايه بيساوي كام؟ بيساوي 1. الموضوع ما فيهوش حاجه صعبه. بص الجزئيه دي حلوه.
اي مساله هتعمل عمليه تكامل غير محدد فهتجيب ثابت تكامل هتبقى عاطلها على ثابت التكامل. فانا قلت لك الملخص، لو بدا جسم حركته من نقطه ثابته يبقى النون بصفر والريه بصفر وسرعه كذا يبقى السرعه ابتدائيه ب5 وهتعوض بكل دول. بدا جسم حركته من السكون من نقطه ثابته يبقى كل حاجه عندك بصفر. بدا جسم حركته من نقطه تبعد 5 وحدات يبقى ريه بكام؟ ب5 ومن السكون ومن نقطه الاصل يبقى كل حاجه عندك بصفر. تمام؟ ابدا هنا عين بيساوي الكلام ده كله ومديني علاقه هي عوض بيها عشان اجيب ثابت التكامل فان ريه بيساوي عندك العين عايز ريه اعمل عمليه تكامل. اولا 2 على بيض ده رقم ماليش دعوه بيه. الجتا تكاملها هيدي جاب. المفروض اقول في اشتقاق الزاويه، اشتقاق الزاويه اللي هي دي نون اس واحد باخد الرقم اللي قدامها. هنا اقول على اشتقاق الزاويه يعني على 2 على باي يعني باي على الاثنين. فدي حاجه وعكسها يروحوا مع ايه؟ مع بعض. هيبقى لك الداله بالمنظر ده كده. بقى عندك ايه؟ اروح اعوض بالحاجه اللي كانت معطاه فوق عشان اجيب ثابت التكامل اللي هي ايه؟ بباي على الاثنين وهنا واحد. فلما عوضت باي على الاثنين وحسبت الكلام ده كله طلع معايا الثابت بكام؟ بواحد. تعالى هنا تحرك جسم في خط مستقيم فاذا كان القياس الجبري للعجله، العجله بيساوي الكلام ده كله. انت ما عندكش حاجه في الاشتقاق او التكامل تربط ما بين السرعه والعجله كعلاقه، يعني عندك مثلا السرعه كداله في عندك العجله كداله في لكن ما عندكش السرعه والعجله بداله واحده. فانا اعمل ايه؟ ابدا افصل ده الجيم دي تفك ايه؟ والله الجيم دي تفك ده العين على ده النون بيساوي 2 جذر عين. دي معناها على كام؟ على 1. ده في مشكله؟ ابدا افصل المتغيرات. يعني افصل المتغيرات يعني هات الحاجه اللي فيها نون مع الحاجه اللي فيها نون والحاجه اللي فيها عين مع الحاجه اللي فيها عين. فاجي اقول له ايه؟ ده النون بيساوي ايه؟ ده في ده على ده. تمام؟ فيبقى ده النون او 2 ده النون واخلي الاثنين هنا بيساوي الكلام ده بعد فصل المتغيرات. طبعا الجذر اللي هو اس سالب نص. يا ناس معايا؟ انا كده بقى عندي كفه فيها ايه؟ ايه ده؟ كفه فيها ايه؟ ده العين وكفه فيها ايه؟ ده النون. الكفه اللي فيها عين وديت لها انا ده العين والكفه اللي فيها 2 وديت لها انا ده النون. لما اعمل تكامل لدي للعين بالنسبه للعين هزود الاس واحد واقسم على الاس الجديد فتبقى بدلاله العين. ودي لما اعمل لها تكامل بالنسبه للنون فهجيب لك حاجه فيها ايه؟ نون. يبقى عندك علاقه بين العين والنون. اقول السؤال تاني بسرعه. السؤال تاني. الجيم بيساوي ايه؟ الجيم بيساوي 2 جذر عين. تعال نفك الكلام ده كله. الجيم بيساوي 2 جذر عين. طب والجيم دي اللي هي ايه؟ ده العين على ده النون بيساوي 2 وهنا عين اس نص. دي معناها على 1. اعمل مقص يبقى ده النون بيساوي ده في ده على ده اللي هو ايه؟ 1 في ده العين على ده. خلاص خلي الاثنين هنا وقلنا على ده يعني في المقام فطلعها فوق عين اس كام؟ عين اس سالب نص. كده اما ابدا اعمل عمليه ايه؟ عمليه تكامل. يبقى هنا بالكامل عين بالنسبه لعين وبالكامل حاجه بالنسبه لنون. فتكامل دي ازود الاس 1 فيبقى نص واقسم على الاس الجديد يبقى 2. هنا ما اعمل عمليه تكامل يبقى 2 نون زائد كام؟ زائد س. هتلاقيني دي كام بق معفن في المساله كده اعوض بيه عشان اجيب الس. اهو عند نون بيساوي كام؟ 3 اهو مدي كده شويه معطيات. خلاص بعد ما وصلت للعلاقه اللي انا قلت عليها عايز تجيب الس عوض بالمتغيرات اللي عندك جبت الس بقت العلاقه ايه بالمنظر ده. هو عايز بعد كده ايه؟ اوجد السرعه لما النون بيساوي 3. عينيا انت عايز السرعه لما اشيل النون دي واحط مكانها كام؟ 3. مجرد معادله عاديه وابع الطرفين هتطلع معاك السرعه بكام؟ 25. الناس معايا؟ جسم يتحرك في خط مستقيم يبدا حركته من نقطه ثابته، من نقطه ثابته يبقى ايه اللي عندي بصفر على خط مستقيم حيث ج بيساوي العلاقه دي. وكانت السرعه الابتدائيه يبقى دي عين صفر بيساوي 2. اوجد مقدار السرعه عند ر بيساوي كام؟ بيساوي 1. اولا الجيم اللي عندك داله في مين؟ في ر. وانت عارف ان لما تكامل الجيم كداله في ر بيساوي نص عين تربيع. اول الحاجات اللي قلناها لما كامل الجيم كداله في ر يدي نص عين تربيع. كامل ناحيه يعني انت كامل هنا وكامل هنا. فتكامل ده علاقه عاديه ايه؟ تكامل العجله كداله في ر يدي نص عين تربيع. بقى عندك علاقه عاديه ايه؟ وفي المساله هو كان مديك السرعه الابتدائيه بكام؟ ب2. السرعه الابتدائيه ومتحرك من نقطه ثابته يبقى ر اللي عندك بكام؟ بصفر. علاقه عاديه طلع معاك الس ب2. بقى عندك العلاقه دي. بعد كده هو عايز مقدار السرعه عند ر بيساوي كام؟ 1. يا منى عايز مقدار السرعه لما ر اللي عندك ب1 روح عوض عن ر اللي عندك ب1 هتجيب مقدار السرعه طلع معاك بكام؟ ب4. بدات تسيح حركتها من السكون والسرعه الابتدائيه بصفر من نقطه ثابته يبقى ر اللي عندك بصفر. ويعطى القياس الجبري للسرعه بالكلام ده. عينيا السرعه كداله في زمن. اوجد متجه السرعه المتوسطه والسرعه المتوسطه. حد فاكر؟ السرعه المتوسطه بيساوي ايه؟
السرعه المتوسطه بيساوي المسافه الكليه على الزمن الكلي. طب متجه السرعه المتوسطه عباره عن ايه؟ بيساوي الازاحه عبد الله على الزمن الكلي. فانا محتاج اجيب مين؟ المسافه والازاحه. وعندي السرعه كداله في مين؟ في الزمن. او هعمل تكامل للسرعه كداله في زمن، هجيب مين؟ ايه؟ اللي هي الازاحه. خلاص اعوض بيها هنا، اجيب السرعه المتوسطه او متجه السرعه المتوسطه. طب انا عايز اجيب السرعه المتوسطه اللي هي المسافه الكليه على الزمن الكلي، فساعتها اعمل ايه؟ اخد العين اللي عندي دي اساويها بكام؟ صفر. واروح احسب الفتره بتاعتي على جزئين عشان اجيب مين؟ المسافه الكليه، وبعد كده اقسم المسافه الكليه على الزمن الكلي، جبت السرعه الايه؟ السرعه المتوسطه. ارجع لده في السؤال. يلا اهو يا باشا بص. ايه اول حاجه عملها؟ ساوي السرعه اللي عنده بكام؟ بصفر. طلع الزمن بكام؟ ب2. لو عايز الازاحه دايركت من صفر لحد كام؟ 3.5. تكامل مباشر. جبت الازاحه. فلو عايز متجه السرعه المتوسطه الازاحه الكليه على الزمن الكلي، ومن صفر ل 3.5 الزمن اهو. طب لو عايز المسافه، احنا جبنا السرعه بتنعدم عند نون بيساوي كام؟ 2. هروح احسب الازاحه من صفر ل 2، وبعد كده من 2 لحد اخر الزمن اللي هو قال عليه، وجوه مقياس عشان لو في سالب اشيل السالب، كده جبت المسافه. السرعه المتوسطه بيساوي ايه؟ المسافه الكليه اللي انت لسه حاسبها على الزمن الكلي وطلع لي. على هنا دي تحويلات عبيطه، دي قوانين الحركه. عجله الجاذبيه، والسؤال ده كان سؤال امتحان قبل كده. اذا كان الجيم بيساوي كام؟ والسرعه الابتدائيه بيساوي 1، فان ف خلال الفتره دي، هو مبدئيا بتفكير بسيط، انا عشان اجيب مين؟ الفهم محتاج اجيب مين؟ العين، وانا ما عنديش علاقه اجيب العين. اقول لك لا، ما انت درست قانون الحركه، عين بيساوي عين صفر زائد ج ن، وعوض عين بيساوي عين صفر هو مديها لك زائد ج ن، والجيم اللي عندك بكام؟ ب3. فبقى عندك علاقه اهي بتربط ما بين العين والنون. ابدا اعمل لها عمليه ايه؟ تكامل، لان السرعه كداله في الزمن. لما تعمل عمليه تكامل مباشره هتجيب الازاحه، خد بالك بدل 1000 يبقى ازاحه، طلع معايا الناتج بكام؟ ب4، لان ده تكامل محدد، اوله صفر واخره كام؟ واخره 2. تعالى هنا كده، مديني الجيم ومديني العين نفس الكلام، هجيب علاقه من قوانين الحركه وابدا اعمل تكامل، بس هو هنا عايز المسافه. فبعد ما اجيب السرعه اساويها بصفر، وبعد ما اساويها بصفر هيبقى عندي فترتين. الناس فاهمه الفكره؟ فاهمه ندى؟ طيب المساحات تحت المنحنى دي مين؟ سرعه وزمن. عمليه التكامل السرعه بالنسبه للزمن تدي مين؟ الفه. يبقى المساحه تحت المنحنى اللي هو التكامل. هنا ج وهنا ن، لما كامل العجله بتدي ايه؟ بسرعه، يبقى المساحه تحت المنحنى تدي السرعه. هنا العلاقه هنا ما بين العين والنون، المفروض النون يعني. فلما تعمل عمليه تكامل للعين تدي ايه؟ تدي الفه. فلو انت عايز المسافه وعايز الازاحه، والله الازاحه بكل الحالات هحسب الحته دي واحسب الحته دي. لو هو عندك في المساله عايز، لو دي طلعت مثلا ب5 ودي طلعت بكام؟ بسالب7. لو دي طلعت ب5 ودي طلعت بسالب7، فلو عايز الازاحه بجمع ال5 زائد السالب7 يطلع معايا الازاحه بسالب2. لكن لو عايز المسافه احسب اللي فوق المنحنى اللي هتطلع بالموجب، واحسب اللي تحت المنحنى اللي هتطلع بالسالب، بس شيل السالب، هيبقى 5 زائد 7 بيساوي كام؟ 12. فكاتبها لك. لو عايز الازاحه المساحه اللي فوق ناقص المساحه اللي تحت، خلي السالب زي ما هي. لو عايز المسافه هات المساحه اللي فوق واجمع عليها المساحه اللي تحت بغض النظر عن الاشاره. بما انك بتتكلم على المساحات تحت المنحنى، فمحتاج تفتكر المساحات اللي هتستخدمها دايما. مساحه المثلث المستطيل شبه المنحنى في القاعده الاولى زائد القاعده الثانيه على 2 في الاتفاق. يجي في مساله زي كده عايز مقدار الازاحه، اعمل ايه؟ احسب الحته اللي فوق دي، واحسب قدامها الحته اللي تحت دي والحته اللي تحت دي، اللي دي هتطلع بالموجب والاثنين دول هيطلعوا بالسالب. لو عايز الازاحه اللي فوق باشاره واللي تحت بالسالب زي ما هو. لو عايز المسافه شيل السوالب واجمع. هجيب مساحه الشكل ده ازاي؟ مساحه الشكل ده عباره عن مثلثين وشبه منحرف. مساحه المثلث الاولاني ده عباره عن ايه؟ نص القاعده في الارتفاع، القاعده هنا ب1 والارتفاع هنا ب2، فيبقى نص في 2 في 1 اللي هو يطلع معاك في الاخر بكام؟ ب1. مساحه المثلث هنا نص القاعده في الارتفاع، نص في 2 في الارتفاع ده اللي هو هنا ب1، مفيش ارتفاع بالسالب، نص في 2 في 1 يطلع معاك المسافه دي كمان بكام؟ ب1. لو عايز مساحه شبه منحرف، اسوء الحالات لو مش فاكر مساحه شبه منحرف، قسمه مثلثين ومستطيل. مساحه شبه منحرف عباره عن القاعده الاولى اللي هي هنا من 2 ل 3، والقاعده الثانيه اللي هي من 1 ل 5 اللي هي 4، القاعده الاولى زائد القاعده الثانيه على 2 في الارتفاع، في الارتفاع اللي هي الحته دي اللي هي هنا ب2، القاعده الاولى زائد القاعده الثانيه على 2 في الارتفاع. جبت مساحه ده وجبت مساحه ده، اللي فوق بالموجب اهو واللي تحت بعكس الاشاره بالسالب، طرحهم من بعض يطلع معايا الناتج كام؟ بدا جسم حركته في خط مستقيم من نقطه الاصل، يبقى بطئت الفيديو هات السرعه نص. بسرعه ابتدائيه مقدارها كام؟ 8. وكانت العجله بيساوي الكلام ده. نفس الكلام، العجله جبت السرعه ونص سرعه، عوضت بالحاجات اللي عندي، سرعه ابتدائيه، جبت ثابت التكامل. عايز انت بقى ايه؟ عايز سرعه الجسم وازاحته عند ن بيساوي كام؟ 2. هو هنا مديك مين؟ الجيم. هتكملها هتجيب السرعه وعوض بالحاجات اللي هو عايزها. وبعد السرعه هتكملها هتجيب مين؟ الفهم. الناس فاهمه؟ هو مديك
هنا العجله، اعمل لها عمليه تكاملات السرعه وعوض بعد كده عايز السرعه عند ن بيساوي 2، اعمل لها عمليه تكاملات الازاحه وعايز بعد كده الازاحه عند ايه؟ يعني مساله زي كده لما تدرسوا كله. واضح والله. نفس الكلام لما اعمل عمليه تكامل للجيم بالنسبه لايه؟ تكامل الجيم بالنسبه لايه يدي نص عين تربيع، تكامل دي ازود الاس 1 واقسم على الاس الجديد فيبقى هنا كده في 3 يعني 24 او اختصرت تبقى 1 على 8 مجرد تعويض مباشر خلاص. اعمل عملية دي برضه نفس الفكره مفيش حاجه جديده. لو هو مديك رسمه كعلاقات الجزئيه دي مهمه بس هي ليها علاقه فين؟ ببحث اشاره الداله. دي ايه؟ ايه ودي نون. الخط ده مرسوم فوق، وطالما مرسوم فوق يبقى ايه موجب. خلاص؟ مرسوم تحت يبقى ايه سالبه. مرسوم فوق ويخص السرعه يبقى السرعه موجبه، مرسوم تحت ويخص السرعه يبقى السرعه سالبه. عايز اعرف هي دي داله مين؟ دي داله ايه؟ عايز ادرس السرعه. السرعه تمثل ايه بالنسبه للداله دي؟ تزايد. مشتقه. حط سن القلم وامشي. ايه اللي بيحصل؟ سن القلم ومشيت لقيت ان هو طالع لفوق، طالع لفوق يبقى المشتقه موجبه. الناس فاكره الكلام ده؟ تاني هنا كده ايه فين؟ ايه فوق، فوق تبقى موجبه. سن القلم طالع ولا نازل؟ نازل، يبقى السرعه اللي هي المشتقه الاولى سالبه. هنا ايه فين؟ تحت، يبقى ايه سالبه. امشي مع القلم من ناحيه الشمال لليمين، طالع لفوق يبقى المشتقه اللي هي السرعه موجبه. ايه فين؟ ايه تحت، يبقى بالسالب. امشي مع سن القلم نازل يبقى السرعه سالبه. العين هنا العين فوق يبقى العين موجبه. امشي مع سن القلم هتلاقي القلم طالع يبقى المشتقه اللي هي العجله موجبه. فوق يبقى العين موجبه. طالع ولا نازل؟ نازل، يبقى الجيم اللي هي المشتقه الاولى سالبه. العين سالبه عشان تحت. طالع ولا نازل؟ طالع، يبقى الجيم موجبه. الناس فاهمه؟ حركه القلم سواء لفوق او لتحت هي اللي تمثل المشتقه. تمام؟ وبناء عليه تقدر تحدد السرعه اللي عندك ايه؟ تقصيريه ولا وضعيه. صيغه قانون نيوتن الثاني حد عارفها؟ صيغه قانون نيوتن الثاني من الحاجات اللي الناس تقريبا بتنساها. قانون نيوتن الثاني بيقول لك ايه؟ التغير في كميه الحركه يتناسب مع القوى المحدثه للحركه. التغير في كميه الحركه تغير او معدل التغير هو الاشتقاق لكميه الحركه يتغير مع القوه. نيوتن قال لك اشيل علامه التناسب واحط مكانها ثابت، فطلع الثابت ده قيمته بواحد، فقال لك خلاص خليها ثابت. القوانين دي متجاوبه وضعيه، قعد يجاوب فلاقي ان الثابت في الاخر قيمته بواحد. فبدال معدل تغير كميه الحركه هنا لما تشتق دي السرعه اشتقاقها هيدي ايه؟ هيدي كاف جيم. كاف زي ما هي، كل ده بيساوي ايه؟ بيساوي قاف. فهي دي صيغه قانون نيوتن الثاني اللي هي قاف بيساوي كاف جيم، او اللي مع ناقص اللي عكس بيساوي كاف جيم. تعال هنا. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. انا هشرح لحد المصاعب. بص يا معلم، معلش خليك معايا دي. شفت الحته دي بعدها على طول قانون وهيركن البقرات. سيب البقرات. قانون نيوتن الاول، قانون نيوتن الثاني، قانون نيوتن الثالث. قانون نيوتن الاول لو الناس فاكراه قانون على وضعه، كل حاجه على وضعها. الجسم الساكن يظل ساكن، والمتحرك بسرعه منتظمه يظل متحرك بسرعه منتظمه ما لم تؤثر عليه قوه تغير من حالته. قانون نيوتن الثاني معدل التغير في كميه الحركه يتناسب مع القوه المحدثه او المؤثره للحركه. قانون نيوتن الثالث بتاع ياسمين عز لكل فعل ورد فعل مساوي له في المقدار ومضاد له في في الاتجاه. الفكره ان الاثنين دول صوتين من حاجه واحده. في الاخر ايه؟ اللي مع ناقص اللي عكس بيساوي ايه في ايه؟ كف جيم. في قانون نيوتن الاول، قانون نيوتن الاول بيتعامل مع السرعه المنتظمه والجسم الساكن. يعني العجله بكام؟ فلو عوضت على العجله هنا بصفر المقدار ده كله هيروح، فيبقى اللي مع ناقص اللي عكس بيساوي صفر. لو اديت بعكس الاشاره يبقى اللي مع بيساوي الايه؟ فيجي يقول لك في قانون نيوتن الاول اشتغل باللي مع بيساوي اللي عكس، في قانون نيوتن الثاني اشتغل اللي مع ناقص اللي عكس بيساوي كف جيم، وفي الاخر هما الاثنين نفس الحاجه. بس الفكره ان الجيم بكام؟ ان الجيم بصفر. تعال هنا. ماشي. تحرك الجسم. بص كلمه اقصى سرعه، سرعه منتظمه، الجسم ساكن، السرعه ثابته، اي كلمه من الكلمات دي كلها دي من الكلمات الداله
من الكلمات الداله على قانون نيوتن الاول. مش العجله بصفر، كل دي من الكلمات الداله على قانون نيوتن الاول. قانون نيوتن الاول في الاخر اللي معه بيساوي الايه؟ العكس. او بالبلدي محصله القوه نفسها كلها بكام؟ بصفر. كده هنركز في الجزئيه دي. قانون نيوتن الاول العجله بكام؟ بصفر، اللي هي اقصى سرعه، اللي هي السرعه منتظمه. في الاخر يعني لو اديها لك كمتجهات، المفروض محصله القوه كمتجهات في الاخر كلها بكام؟ بصفر في الاول بتاعنا. التغير في كميه الحركه، كميه الحركه اللي هي في ايه؟ التغير في كميه الحركه بيساوي تكامل، بس حط هنا مكان دي ايه؟ جيم، بحيث لما تعمل عمليه تكامل يديك السرعه، ده لو هو مديك الجيم. طيب الفكره لو الكتله اللي عندك متغيره دي لسه. يتحرك جسم في خط مستقيم، فكانت قاف واحد اهي وكانت قاف اتنين اهي. اقرا السؤال بسرعه، يتحرك بسرعه ايه؟ منتظمه. يبقى قانون نيوتن الاول، قانون نيوتن الاول محصله القوه بيساوي ايه؟ صفر. في المتجهات محصله القوه بيساوي صفر. ففي الاخر محصله القوه اللي هي محصله القوه اللي هي السينات مع السينات بيساوي صفر، والصادات مع الصادات بيساوي صفر، والعين مع العين بيساوي صفر. جبت كل حاجه. يتحرك جسم كتلته الوحده يبقى كاب واحد تحت تاثير ق 2 3، وكان متجه الازاحه فيه يعطى بالعلاقه دي، فان ا وب وج. السؤال سريعا، يتحرك جسم كتلته الوحده تحت تاثير ق، وكان متجه الازاحه بيساوي الكلام ده كله، فان ا وب وج. وانا مبدئيا هتنازل عن القوه دي كلها ويكفيني القوه المحصله اللي بجمع السينات مع بعضها والكلام ده كله. كده جبت القاف، وهو مديني في المساله مين؟ الفهم. تمام؟ هو ايه الفكره؟ يعني ايه الفكره اللي موصلاني لحد هنا؟ ان ما دام في القوه اللي عندك متغيره وبيتكلم عن ان في ازاحه، ولما تشتق هتجيب عجله، يبقى قانون نيوتن الثاني اللي مع ناقص العكس بيساوي كاف ج، او القاف بيساوي كاف ج. انا جبت القاف اهي. هات من دي الجيم، اشتقاقات السرعه، اشتقاقات العجله. كده بقى عندك مين ومين؟ بقى عندك القاف وعندك مين؟ الجيم. فالقاف بيساوي كاف في جيم، فالقاف بيساوي كاف اللي هو واحد في الجيم. من اول هنا السينات بيساوي السينات، والصادات بيساوي الصادات، والعين بيساوي العين. الناس معايا؟ تاني نفس الفكره. قاف واحد اهي، قاف اتنين اهي، وقاف ثلاثه مش مداني. واذا كان فيه بيساوي الكلام ده كله، فان معيار قاف ثلاثه. بدل هو مدي قوه ومدي مسافه، يبقى قانون نيوتن قاف بتساوي كاف في ج. ف اشتق اجيب عين، اشتق اجيب ج. خلاص، فجبت الجيم. حد واخد باله ان الجيم طلعت معايا بكام؟ 3 اصفار. 3 اصفار يعني مفيش عجله، يبقى مش محتاج اوجع دماغي. بدل ما فيش عجله يبقى قانون نيوتن الاول. ايه قانون نيوتن الاول؟ اللي هي محصله الثلاث قوى بيساوي كام؟ صفر. ادي محصله قوتين زائد الثالثه بيساوي صفر. وادي دي بعكس الايه؟ الاشاره، فاجيب القاف بيساوي الكلام ده كله. هات المعيار اللي هو جذر السين تربيع زائد الصاد تربيع زائد العين تربيع، طلعت الناتج. يعني انا ما قاليش حاجه فوق تقول لي ان هو قانون نيوتن الاول. بعد ما اشتقيت مرتين لقيت العجله بكام؟ صفر. وعلى فكره ده منطقي، هو طول ما الازاحه اللي عندك يا فين؟ طول ما الازاحه اللي عندك من الدرجه الايه؟ الاولى، فالاشتقاق اللي بعديها على طول عشان تجيب السرعه هيبقى رقم. فالطبيعي ان الاشتقاق اللي بعديه هيبقى ثابت. يعني كنت ممكن برضه تلمحها بعينيك كده من الاول. ق بيساوي 5 زائد ر، اللي عارفه ان القاف بتساوي ك في ج. فبناء عليه قلت بص، القاف اللي هي بتساوي ايه في ايه؟ اللي هي بتساوي ك في ج. الكاف مديها لك بواحد لانه قايل لك فوق ان كتلته بواحد، وده نزل زي ما هو. بقى عندك علاقه بتربط ما بين الجيم وايه. طب وانت عارف لما بتعمل تكامل بالنسبه للعلاقه اللي بتربط ما بين الجيم وايه، بيديك نص عين تربيع بيساوي عمليه التكامل اهي. نص عين تربيع كملت، زودت الاس واحد وقسمت على الاس الجديد. محتاج اجيب ثابت التكامل، هطلع فوق هلاقي الجسم ساكن، يعني السرعه ابتدائيه بصفر مبتدئه من نقطه الاصل، يبقى النون بصفر وكل حاجه عندك بصفر. فبالتالي عوض بالكلام ده كله مش هيطلع في ثابت تكامل. بقى عندي العلاقه دي ظبطت شكلها وجبت عين تربيع بيساوي الكلام ده. لما ضربت النص 2 الناحيه الثانيه قال لي انا عايز السرعه عند عين بيساوي 4. بعد ما جبت علاقه السرعه عوضت على العين ب4، طلعت العين بموجب او سالب 8 جذر 2. هل اقبل السرعه 8 جذر 2 بالسالب؟ لا هقبلها عادي. وفي الاخر مش انا وانا بدرس الكلام ده كله فاهم معاه الاتجاهات في نفس اتجاه الحركه او عكس اتجاه الحركه. تعال هنا، ق بيساوي الكلام ده.
اثار الجسم كتلته 3 كيلو، دي الكاف، مبتدئا بسرعه قضاها، يبقى دي السرعه ابتدائيه عين صفر. تمام؟ متى يكون سرعه الجسم؟ سيبك من الكلام ده كله، اول حاجه اشيل القاف واحط مكانها ايه؟ كاف في جيم. انا ما عنديش علاقه بتربط ما بين الجيم والعين غير ان انا افك واحاول افصل متغيرات. نفس الخطوه تعادل الثاني، نفس الخطوه تعادل الثاني اللي هي ايه؟ جبت الأحمر من زمان لا ممكن اهو ب 4000 كاف بيساوي كاف في جيم. ما عنديش حاجه غير ان انا اشيل الجيم واحط مكانها ايه؟ ده العين على ده النون بيساوي 3 على 2 عين زائد 1. وابدا اعمل ايه؟ مقص، عمليه فصل المتغيرات. لما اضرب ده هنا هيبقى 3 ده النون، لما اضرب ده هنا هتبقى عندك العلاقه دي. لما ابدا اعمل عمليه ايه؟ تكامل. انت كده بالكامل علاقه فيها عين بالنسبه لعين، وبالكامل هنا حاجه بالنسبه للنون. لما تعمل عمليه تكامل زود الاس 1 واقسم على الاس الجديد، وهنا هيبقى زائد س. عوض بالمعطيات اللي عندك. السرعه الابتدائيه اصلا كانت بكام؟ ب2 والزمن كان بصفر، وهو قال لك خلاص هو ما قالش حاجه ثاني. جبت ثابت التكامل طلع معايا بكام؟ ب6. وبقى عايز ايه؟ متى تكون سرعته بيساوي 6 متر على الثانيه. اخد السرعه اللي انا حسبتها دي او اخد العلاقه دي احط مكان العين بكام؟ ب6 واجيب النون. يا جدعان لما يجيب لي العين بيساوي مثلا 5 جيم، انا ما عنديش علاقه تربط ما بين العين والجيم، فمضطر افك دي. ده العين على ده النون، تسمع معايا؟ ومضطر افك دي الجيم دي، اسف، افك العين دي ده الايه؟ على ده النون، وافك دي ده العين ليه يا حاج؟ ليه على ده النون ومقسطك. فك واحده بس. فك واحده. المهم ان في الاخر يعني انت محتاج تفصل متغيرات. عمليه فصل المتغيرات اهي. لو انت عندك س على ص بيساوي ده ص على ده س، اعمل عمليه تكامل دي ازاي؟ اضرب مقص فبقى عندي علاقه ما بين الصاد، ولما اعمل لها تكامل بالنسبه للدال صاد واضرب مقص بقى عندي نفس الكلام بالنسبه لايه؟ بالنسبه للسين. بص سريعا كده. امنيه كل سريع. سرقاني أكتر من كده. مساله في دقيقه. امنيه جسم كتلته تحرك بدل من السكون من نقطه الاصل، كل حاجه بصفر. قاف بيساوي الكلام ده، قاف بيساوي الكلام ده، وقاف بيساوي كاف في جيم، والكاف بربع اللي هي 250 جرام بس انت حولتها. ضربت الاربعه هناك جبت الجيم، اعمل تكامل للجيم جبت السرعه، اعمل تكامل للسرعه جبت الازاحه. بعد ما جبت الازاحه هو قال لي عند نون اوجد ازاحه الجسم بدلاله الزمن، هو عايز دي بس مش محتاجه حاجه. طب الثابت ايه اللي فاتت دي تعمل الثابت. عمليه تكامل. بص السؤال ده، جسم يتحرك في خط مستقيم وكان عجلته تعطى بالعلاقه دي، يبقى دي العجله. تمام؟ احسب التغير في كميه الحركه. كميه الحركه التغير فيها بيساوي ايه؟ كاف في عين. كاف في عين. بس انت ما عندكش عين، عندك مين؟ اشتقاق. جيم. لا اعمل لها عمليه ايه؟ تكامل. كف عين. فيبقى دال او دلتا ميم اللي هو التغير في كميه الحركه بيساوي يا سما كاف في تكامل العجله بالنسبه لحدود الزمن اللي هو مديها لك من كام لكام؟ من 3 ل 5. وعوض بالكلام ده يطلع معاك الناتج بكام؟ ب 32. علينا السؤال ده، يتحرك جسم كتلته. متغير. بص يا باشا قال لك شندرون بصح. خليك معايا كده دي. لو الكتله اللي عندك متغيره، قال لك لو الكتله متغيره جيت تحسب كميه الحركه، ما تروحش تحسبها كف في عين. ضربوا في بعض الأربع كان ايه؟ ضربوا في بعض الأربع كان مشتقة تقريبا. لا اعمل لها اشتقاق. لو الكتله اللي عندك متغيره، الكتله متغيره المسائل بتاعتها معروفه. صاروخ بيطلع الفضاء فكل شويه بينزل منه جزء من اللي بيتحرق فيه وقود عشان يخف كتلته. كوره مثلا عليها ميه فاتحدفت في وسط اتربه فبقت كتلتها عماله تزيد. لما تبقى الكتله اللي عندك متغيره انت عارف ان القاف بيساوي كاف في جيم. لما تبقى الكتله اللي عندك متغيره لما تيجي تحسب القاف احسبها هي عباره عن اشتقاق لكاف في عين. ده لو الكتله ايه؟ متغيره. وفي الاخر اشتقاق العين هيدي ايه؟ هيدي جيم فيبقى كاف في جيم. بس لو الكتله متغيره دايما يعمل اشتقاق للعلاقه دي. تعالى هنا. طبعا السؤال الاساسي برضه يلا يا جدعان نفوق. انا اكتر حصه احس انه الناس نايمه خالص. مدي هنا الكتله اهي والكتله اللي عندي متغيره، ومدي هنا الازاحه. تمام؟
خلاص. اول حاجه جبت مين؟ جبت العين. قلت لك لو الكتله اللي عندك متغيره، القاف بيساوي الاشتقاق بتاع الكاف في عين، اللي هو قانون نيوتن، معدل التغير في كميه الحركه يتناسب مع القوه. ده لو الكتله متغيره. يبقى ده على ده النون للكاف. الكاف اهي في العين اهي بعد ما انت اشتقيت ضربتهم في بعض، وبعد ما ضربتهم في بعض اشتقيت. تاني، قوة معدنية كتلتها كام؟ 100 تحركت بسرعة منتظمة وسط غبار يلتصق عليها بمعدل ثابت 6 من ايه؟ من 10، فإن القوة المؤثرة. أو السؤال ده يلخبط. فاكر لما قعدت أقول لك أنا كان وزني 90 بزيد 10 كيلو في الشهر؟ فلو عايز أعرف بعد 5 شهور هي عبارة عن 90 زائد ال 10 في الخمس شهور. هنا نفس الكلام. الكتلة بيساوي ايه؟ الكتلة الابتدائية كانت بكام؟ ب 100. بيتراكم عليها الغبار بمقدار كام؟ 6 من 10 جرام في الثانية، يبقى 6 من 10 جرام في نون. فأنا كده جبت الكتلة بعد ما أنت أوجدت لها علاقة بين الكتلة اللي عندي مالها متغيرة، وبدل الكتلة اللي عندك متغيرة مقدار التغير في كمية الحركة بيساوي القوة. فبقى الكاف في عين. طيب فين العين؟ العين هو مديلك في المسألة بكام؟ ب 10. عوضت عنها ب 10 كاف عشان هو عايزها بالدايم. ماشي، هخليها بالسنتي. وابدا اشتق الكلام ده كله عادي. اعمل عمليه اشتقاق، نزل قص مضروب ونقص منه واحد، الكلام العبيط ده، وطلع الناتج. عشان هو عايزها بالايه؟ بالداين. واحنا شغالين كل حاجه بالجرام ما عدا السرعه كانت بالايه؟ ب 10 متر على الثانيه. تعال هنا نفس الفكره. الكتله متغيره فاكر السؤال ده؟ ومعدل التغير في كميه الحركه بيساوي القوه المحدثه. نفس الفكره. ده ال 15. المصاعد. الاول في المصاعد المفروض تفهم الفرق بين الوزن الظاهري خلاص يا رجاله والوزن الحقيقي. الوزن الظاهري ده اللي بيطلع من الميزان، الوزن الحقيقي ده حاجه ثابته. فلو الوزن الظاهري مثلا بكام؟ او الوزن الحقيقي ب 10، الوزن الظاهري ب 10 او الظاهري ب 15 او الظاهري ب 8، لو وزنك الحقيقي 10 وجبت الوزن الظاهري اللي هو جوه الاسانسير وطلع معاك بكام؟ ب 10، ده معناه الاسانسير ده يا اما ايه؟ ساكن يا اما بيتحرك بسرعه ايه؟ منتظمه. لو طلع بكام؟ 15. ايه اللي بيخلي الوزن اتقل؟ الطلوع ولا النزول؟ الطلوع. فلو طلع ب 15 يعني اكبر من وزنك الحقيقي، فده معناه ان المصعد ايه؟ طالع وبيزود سرعته. لو طلع بكام؟ ب 8، فده معناه ان المصعد اللي عندك ايه؟ هابط. فرق ما بين مصطلحين. بص، هو القانون عموما ايه؟ الضغط او رد الفعل او الشد او ايا كان بيساوي كاف في د زائد او ناقص ج. امتى زائد وامتى ناقص؟ لا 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 لا، ما هي في الناس تبقى فاكره زائد وهو طالع وناقص وهو نازل. لا لا، هتقول لي اللي هو التقصير لازم تقرا السؤال وتشوف هو وضعه ايه. هقول لك على حاجتين. يعني لازم بتقصير معناه ان هو طالع. بالظبط. ماشي. صلى على النبي. الاسانسير، لو الاسانسير وهو طالع مش هيبقى الحمل اكتر، فبالتالي ده زائد ج، ده هو طالع وبيزود سرعته. طب الاسانسير وهو نازل عشان يقف محتاج ايه؟ محتاج القوه الاكبر، صح؟ ثواني، محتاج فرامل، صح؟ بس فرامل بتقابل ايه وايه؟ فرامل بتقابل وزنه وبتقابل الوزن اللي هو يكتسبه اكتر من السرعه اللي انت اديتها له. فانت عشان رغم ان هو نازل بس النزول مش سهل لانك هتوقف الجسم، فعشان توقف الجسم وهو نازل محتاج تمانع السرعه اللي اكتسبها والعجله اللي اكتسبها، ومحتاج تمانع وزنه، ففي الاخر برضه ايه؟ زائد. طيب امتى يكون سالب؟ سالب لما يكون الوزن اخف. الوزن اخف امتى؟ الوزن اخف لما يكون هابط وبيزود سرعته. انا مش محتاج وانا نازل مجهود كبير عشان ازود سرعه الاسانسير، كده وزنه هيزود سرعته، فساعتها بالسالب. طيب لو هو طالع لفوق، بس طالع لفوق وبيبطئ سرعته، انا مش محتاج مجهود كبير وهو طالع لفوق عشان يبطئ سرعته، مجرد اصلا ما هوقف القوه المؤثره وزنه كفيل وهو طالع ان هو يبطئ سرعته. بالبلدي لما تحس انك في اللحظه دي كتله الجسم بتزيد او انت محتاج مجهود اكبر يبقى زائد، والعكس يبقى ايه؟ يبقى سالب. طيب تعالى هنا. طبعا هو نفس شكل القانون على الجنب.
قانون نيوتن اللي معنى اصل العكس برضه بيساوي كف ج، بس هنا بشكل قانون نيوتن. انا وفرتها لك ان انا استثني الثلاثه دول او الاثنين دول بكلمه د زائد ج وده ناقص ج. المصطلحات يعني المشهوره: رد فعل المصعد، الضغط على ارضيه المصعد، قراءه الميزان او الضغط، الوزن الظاهري، كلها مصطلحات لنفس الحاجه. امتى قراءه الميزان اللي هو الوزن الظاهري اكبر من الحقيقي، او لو صاعد بعجله او هابط بعجله سالبه او هابط بتقسيط، ونفس الكلام الناحيه الثانيه اللي احنا لسه كنا بنحكي فيه. امتى يكون ده قد ده؟ لما يكون ساكن او بيتحرك بسرعه ايه؟ بسرعه منتظمه. تعال هنا من الاسئله اللي هتقابلك: تحرك جسم الى اعلى بعجله، وبعد كده يقول لك ايه؟ واذا تحرك الى اسفل بنفس العجله. فساعتها دي معادله ودي معادله، بس هشتغلها مره ده زائد ج ومره ده ناقص ج. فانا قمت رابط لك الاثنين ببعض. انا ممكن اشتغل بالقانون ده على طول منعا للايه؟ الخطوات الطويله. طيب لو في راجل داخل مصعد، الضغط على ارضيه المصعد كل اللي انت بتحكي فيه برضه اللي هو الشد، اللي هو القوه، اللي هو الضغط، اللي هو رد الفعل. الشد في حبل المصعد، الشد في حبل المصعد يشمل كام حاجه؟ يشمل اثنين: كتله المصعد وما يحتويه المصعد. فساعتها الكتله اللي جوه بتاع اللي بتشيلها عباره عن كتلتين: كتله الشخص وكتله الاسانسير. تعال هنا، راجل كتلته كام؟ 80، يقف داخل مصعد بيتحرك بعجله، فان الضغط على ارضيه المصعد. خلاص؟ راجل كتلته كام؟ 80، يقف داخل مصعد يتحرك بعجله مقدارها كام؟ 49. هي الفكره ان انا مش عارف هو الاسانسير اللي عندي طالع ولا نازل. الناس معايا؟ لا هو قال صاعد. يبقى على طول طبق القانون اللي هو عباره عن ايه؟ كاف في د زائد ج لانه صاعد، الدال ب 9.8، الجيم هو مديالك بس مديالك بالسنتي فمحتاج احولها واقسم على 100. كل ده بيساوي قراءه الميزان. احسب الكلام ده كله واطلع الايه؟ واطلع الناتج. بس خد بالك الناتج هنا يطلع بالايه؟ بالنيوتن، قانون نيوتن الثالث. فنيوتن اقسمه على كام؟ على 9.8 عشان اجيب الناتج بالصفر. بس انا عندي مشكله مع التحويل. مشكله مع التحويلات؟ صلى على النبي. اولا كتلتك لو انت ضاربها في كام؟ في الدال اللي هي 9.8، فهتطلع يا اما نيوتن يا اما ايه؟ يا اما ضرب. فانت لو عندك حاجه فيها وزن فهي اكيد شغاله بالايه؟ فانت محتاج كل اطراف المساله بالنيوتن. طيب اهو الوحدات اللي عندك: نيوتن، داين، ثقل كيلو جرام، ثقل جرام. من ثقل كيلو جرام لثقل جرام بضرب في 1000 واقسم على 1000. من نيوتن لثقل كيلو جرام. لو انت رايح للنيوتن، لو انت بالثقل ورايح للنيوتن، مش النيوتن ده بتاع عجله الجاذبيه، اضرب في 9.8. لو انت راجع من عند نيوتن ماشي من عنده اقسم على 9.8. من ثقل جرام رايح للداين اللي هو نظير نيوتن اضرب في 980. راجع من عند الداين اقسم على 980. طب لو انت عندك تحويله بالمنظر ده، حاجه بالثقل طن عايز احولها بالايه؟ بالنيوتن. المفروض ان انا اضربها في كام؟ فبحولتها للثقل ايه؟ بقى هضربها في كام؟ عشان احولها بالايه؟ نفس الكلام. لو انا عايز احولها من ثقل نيوتن لداين، اولا من ثقل نيوتن لثقل كيلو جرام بضرب في كام؟ في 1000، واضرب في 1000 كمان عشان احولها من كيلو جرام لثقل جرام، وبعد كده هضرب في كام؟ عشان ابقى رايح لمين؟ للداين. دي التحويلات. شيخ حسن عندك ثقل ناتج، ثقل تاني. ثقل طن. خلاص. في واحده ثانيه هي نفس الموضوع. فسجل قراءة، دي قراءة الميزان. ها؟ عندما كان صاعد لاعلى بعجله، صاعد يبقى كف ده زي اكيد اكيد. اقول لك لو انت عايز تصورها في الاخر هطلع لك حاجه فيها التحويلات وموجوده في الكتابين الجزء اللي قبل ده. حاضر. قول يا باشا. دربق شغال. هو شغال كبسه. تمام. طالع فكف ده زائد ج مبدا عوض عادي. جدعان فرق ما بين الميزان الزنبركي والميزان ذات الكفتين. ايه الفرق ما بين الاثنين؟ ده بيتاثر بحركه الاسانسير، انما ده ميزان ذو كفتين. الكفه دي ما بتتاثرش غير بالكفه اللي قدامها. في الاخر ده لو الاسانسير طالع الاسانسير نازل بيتاثر وبيتغير، انما ده الاسانسير طالع الاسانسير نازل الاسانسير ثابت مكانه. في الاخر ده لو في كتله قدامه قد الكتله اللي موجوده الناحيه الثانيه والموضوع انتهى. اعملها لك زي تعالى هنا. خلاص كل ده نفس الكلام. هنا بيقول لي علق الجسم في خطاف في سقف مصعد يتحرك راسين الى اعلى، واذا كان الوزن الظاهري اللي هو قوه الميزان بيساوي ضعف الوزن الحقيقي اشتغل عادي، بس تعالى عند الوزن الظاهري
اللي هو قاعدة الميزان اللي هو الشين اللي هي ايه اللي هي الضاد، واحط مكانها ايه 2 كاف د اللي هي ضعف دي، وجوه تعويض مباشر وقت الناتج. راجل كتلته كام؟ 75 يقف على ارضيه مصعد، فاذا كان ضغط راجل على ارضيه المصعد هو الرقم ده الضغط اللي هو قائد الميزان، فان المصعد يكون نقط. باشا احسب الكاف د طلع بكام؟ 735 ودي كام؟ 600. فده معناه ان الحقيقي اكبر من الظاهري. لكن دي تحويل الاحصاء الحقيقي اكبر من الظاهري، الظاهري خفيف يبقى الجسم نازل فخلاص. متحرك الاسفل بايه؟ بتسارع. طب ولا متحرك الاسفل بتقصير؟ لو انت ماسك حبل الاسانسير سوبر هيرو يا عم، وماسك حبل الاسانسير والاسانسير ده نازل بسرعه، عشان تمنع حركه الاسانسير محتاج تقاوم وزنه والسرعه اللي اكتسبها. انما لو متحرك الاسفل بتسارع انت زق الاسانسير زقه خلاص هو اصلا نازل بتاثير وزنه. الناس فاهمه الفرق ما بين دي ودي؟ فاهم يا شتا؟ نفي اثبات. الله اكبر عليك. نفس الكلام بتحدد هو طالع ولا نازل وتعوض. اسمه ورم، مكتوب ورم. هنا بس الشد في حبل الايه؟ المصعد. يا جدعان هي نفس الافكار بس هنا سما الشد في حبل المصعد. كل اللي هعمله ان انا لما اقعد هحسب ايه؟ هحسب كتله المصعد اللي هو وزنه كام؟ 350 وهحسب معاه كمان ايه؟ وزن الراجل اللي هو كام؟ 70. وخد بالك ان ال 350 وال 70 دول اللي هو مديهم لك مديهم لك بالثقل كيلو جرام. الناس معايا؟ ولا مديهم لك بايه؟ ايوه دي 70 ثقل ودي 350 ثقل. فخد بالك من التحويلات. القانون بيقول لك ايه؟ ش او ض بتساوي كاف في د زائد او ناقص ج. الكفه دي اجباري طالعه بالايه؟ بالنيوتن. فدايما الكفه دي حاول تحافظ برضه ان هي طالعه بالايه؟ بالنيوتن، او ارجع اقسم هنا على 9 و8. معايا؟ صح. هنا نفس الفكره اللي انا كنت بقول لك عليها، القانون اللي هو يوفر عليك شويه. جسم علق جسم في سقف المصعد فسجل قراءه كام؟ 80 عندما كان المصعد صاعد بعجله مقدارها ج، وسجل قراءه كام؟ 60 عندما كان المصعد بيتحرك بتأصيل لاسفل مقداره ايه؟ ج. عايز كتله الجسم. هو مبدئيا هجيب معادله من حركه الجسم وهو طالع، واجيب معادله من حركه الجسم وهو نازل، واحاول اقسمهم على بعض عشان الكاف والجيم هيروحوا مع الكاف والجيم، ان نفس الكتله ونفس العجله مع اختلاف الاتجاه طبعا. خلاص هتوصل لعلاقه تجيب منها مين؟ الكاف. ايه الفرق ده كله؟ معايا؟ عوضت بالكاف في اي معادله منهم ولكن المعادله دي جبت الجيم، او العلاقه اللي قلت لك عليها من شويه واحد زائد 2 بيساوي ايه؟ بيساوي كاف د، سواء دي او دي الاثنين هطلعوا معاك نفس الناتج. تاخد واحده ثالثه؟ لا اقف بقى لحد هنا ونكمل